الاوسكالتيشن احنا قلنا بنسمع ايه؟ بنعلق على ايه في الاوسكالتيشن؟ قلنا بنسمع على كل الاريا اللي اتفقنا عليها، نفس الاريا اللي هي مين؟ سوبر مامري ومامري وانفر مامري، وعلى الباك بنسمع فين؟ سوبر سكابولار وانتر سكابولار وانفر سكابولار. هسمع على كل الاريا بس السماعه بتاعتي بالدايفرام. واما اجي اسمع قلت هبعد عن الهارت، عشان انتوا قلنا في الهارت كنتوا بتبعدوا عن الهارت فبتسمعوا الشيست. ما تجيش بقى في الشيست تسمع لي على الهارت، لا ابعد عن الهارت عشان تسمع لانج. انت بتسمع لانج النهارده وليس هارت، فحط السماعه صح. على كل الاريا هشوف بعلق على 3 حاجات. رقم 1 اير انتري، رقم 2 البريس ساوند، رقم 3 اديشنال ساوند. زي المين اديشنال ساوند؟ زي الونكاي. الونكاي اللي هي مين؟ الويزس صح؟ او زي الكريبيتيشن او زي البلور الرب. رقم 1 اير انتري، قلت كل حالات الشيست لما اجي كومنت هقول ايه؟ ديمينش دي اير انتري صح؟ لو عنده ماوث بايلاترال ما تجيش على عين بقى عنده يونيلاترال بالمونري فايبروزس والناحيه الثانيه سليمه وتروح قايل على ناحيتين ديمينش دي انتري، لا يعني لازم يكون في نسبه تفكير. هو عنده فايبروزس الناحيه دي يبقى الناحيه دي فيها ديمينش دي انتري والناحيه الثانيه فيها ايه؟ نورمال اير انتري، خلاص مش فيها مشكله يعني. يبقى رقم 1 حالات الشيست غالبا احنا عندنا ديمينش دي انتري. رقم 2 البريس ساوند، قلت البريس ساوند عندنا حاجه من اثنين، يا اما برونكيال يا اما فيزيكولار. البرونكيال عامل ازاي والفيزيكولار عامل ازاي؟ قلت الفيزيكولار البرونكيال ده صوت قوي جدا صح؟ البرونكيال صوت تخين، صوت هولو لان ده صوت الاير واي. رقم 1 هولو. رقم 2 البرونكيال فيه جاب ما بين الانسبيريشن والاكسبيريشن. رقم 3 البرونكيال الاثنين قد بعض. البرونكيال عامل كده، ده البرونكيال. او رقم 1 هولو، رقم 2 في النص جاب والانسبيريشن قد او يساوي مين؟ الاكسبيريشن، الاثنين قد بعض. البرونكيال المفروض اسمعه نورمالي فين؟ على الاير واي صح؟ على التراكيه او على المربع الاسترناي. لو حطيت سماعه هسمع برونكيال بس فينا كلنا. لكن انت لو حطيت سماعه على اللنج بتاعتك مش هتسمعه برونكيال. اصل اللنج هتقلب البرونكيال لمين؟ لفيزيكال. مش اللنج عباره عن فيزيكال حويصلات صح؟ الفيولاي هتحول البرونكيال لفيزيكال. يعني نورمالي انا كشخص نورمال طبيعي ان انا اسمع برونكيال فقط على الاير واي، واذا حطيت سماعه على اللنج هسمعه هنا ايه؟ فيزيكال. تحول البرونكيال لفيزيكال لان اللنج هيتروجينس ميديا. الفيزيكال عامل ازاي؟ مختلف شويه، مش اللنج كسرته فبقى اضعف سوفت او سميناه راستلينج صح؟ والبرونكيال كان عامل ازاي؟ الفيزيكولار ما فيهوش ايه؟ ما فيهوش جاب. والانسبيريشن الاكسبيريشن كام؟ 3-1. اذا نورمالي المفروض هنا اسمع برونكيال بس صوت قوي هولو وفي جاب وانسبيريشن قد الاكسبيريشن، والطبيعي ان انا هنا اسمع ايه؟ فيزيكولار. طب لو البرونكيال اللي هو بسمعه هنا بس سمعته نفسه هو على اللنج يبقى دي لنج؟ لا، يبقى دي كوندكتيف ميديا نقلت الصوت بتاع الايروي لللنج. مين الكوندكتيف ميديا؟ كونسوليديشن، كافيتي كولابس، دنس فايبروز، نفس الحاجات اللي عملت هاي تي في اف. اذا نفس الحته اللي عليها هاي تي في اف هسمع عليها برونكيال بريس ساوند. هعرفه ازاي؟ صوت قوي جدا كارنوبليتراكيه، هتلاقي ده هو ده تيبيكال، يبقى ده برونكيال واتنقل هنا. اللي نقله هنا مين؟ كوندكتيف ميديا صح؟ طيب لو هسمع بقى على اللنج في شخص نورمال المفروض اسمع ايه؟ لو واحد طبيعي عيل عنده فايبروز في ناحيه والناحيه الثانيه سليمه هسمع الناحيه السليمه فيزيكولار بيس ساوند واسكت اللي هو سوفت وما فيهوش جاب و3-1. طب لو انا عنده سي او بي دي يبقى عنده ايه بقى؟ فيزيكولار بيس ساوند ويز برولونجد اكسبيريشن صح؟ يعني هو نفسه ده بس الاكسبيريشن طول شويه بس كده. ده في حالات السي او بي دي. لما يكون عين سي او بي دي انت شايفه بارل شيب شيست وجيت تقرب منه سامع ويزس، فانت عرفت ان واحد عنده بارل شيب شيست وعنده ويزس، خلاص هو ده سي او بي دي ما فيش كلام صح؟ يبقى انا متوقع لما احط سماعتي هقول ديمينش دي انتري وفيزيكولار ويز برولونجد اكسبيريشن صح؟ انا عنده ناحيه فيها ريتراكشن، قد تكون الناحيه دي فيها ايه؟ فايبروز. فلو هو دنس هعمل ايه؟ غالبا حالاتنا فيها دنس، اصلا اللي هيعمل ريتراكشن اكيد مش فايبروز عادي. على فكره في ناس كتير عندها فايبروز وما عندهاش ريتراكشن، الناس اللي عايشه بينا عادي، لكن كونه فايبروتك وحصل ريتراكشن يبقى اكيد اللنج صغرت، اكيد ده دنس، فيبقى هنسمع عليه الناحيه دي برونكيال بيس ساوند. يبقى الناحيه الثانيه ممكن اسمع عليها ايه؟ نورمال انتري وفيزيكولار بيس ساوند واسكت، ما فيش بقى برونكيال اكسبيريشن صح؟ ماشي. طيب يبقى احنا هنسمع ده او ده مفيش مشكله. قلت ممكن حاجه اسمها برونكو فيزيكولار او فيزيكولو برونكيال، قلت دي معلومه نظريه. ايه اللي بقى البرونكو فيزيكولار او فيزيكولو برونكيال؟ مين؟ مين؟ منيه؟ برونكو فيزيكولار او فيزيكولو برونكيال؟ دكتوره؟ بالظبط زي ما الدكتوره قالت، احنا الاجابات عندنا بتطلع 1%، يعني 1% من الناس بيجاوبوا. حلو ان في حد بيقول. يبقى رقم 1 برونكو فيزيكال او فيزيكو برونكال في 3 حالات. قلت رقم 1 ات ذا هايلم اوف ذا لانج، رقم 2 في التشايلد هود، رقم 3 في ريزولفنج نومينيا. الثاني اللي بيعمل برونكو فيزيكال او فيزيكو برونكال مين هم؟ ما تقوليش يا دكتوره مين هم؟ تشايلد، رقم 2 هايلم، رقم 3 ريزولفنج نومينيا. طب في حاجه اسمها ديسبنساين. قلت يعني ايه كلمه ديسبنساين؟ يعني البرونكيال بريس ساوند اذا كان هو اخو للتراكيال بايفوركيشن يعني ما ينفعش يتسمع تحت تي 4 صح؟ فكلمه ديسبنساين يعني البرونكيال بريس ساوند بيلو ليفل اوف تراكيال بايفوركيشن تحت تي 4 معناها اللي عنده انتر برونكيال ليمف نود انلارجمنت. الدكتور بيسالك سؤال يقول لك مين الليمف نود اللي ينفع اسمعها بالسماعه؟ بتقول له مين؟
الانتر برونكال ليمف نود الديسبنساين. ايه اللي يكبر الليمف نود دي؟ اي حاجه في الشيست، شيست انفكشن، تي بي، ساركيروزس، بونكوجينيك كارسينوما، اسمها ديسبنساين. طب بعد كده ايه هي الاديشنال ساوند؟ طب قبل الاديشنال، هو انا لو سمعت حته عليها برونكيال بريس ساوند ينفع اكده ولا ما ينفعش؟ ينفع ايه؟ ااكده. باكده ازاي؟ بحاجه اسمها فوكال ريزونانس، صح؟ لما اسمع برونكيال بعمل فوكال ريزونانس اللي هو ايه الفوكال ريزونانس؟ بقول عندي اقول 4 4 وهنا 4 4، الاقي الصوت على الحته دي عالي جدا، دي اسمها برونكوفوني، صح؟ او حاجه اسمها ويسبرنج بكتولوجي اللي هو الهمس مسموع على اللنج، دي اسمها ويسبرنج، ده بياكد لي المين؟ البرونكال بريس ساوند. طب ايه الاديشنال ساوند؟ الاديشنال ساوند عندنا حاجه اسمها رونكاي او كريبيتيشن او مين كمان او بلور راب. الثلاثه دول شرحتهم في الفيديو اللي هتسمعوه، بس هقولهم مفيش مشكله، هم حاجات مش مهمه كلهم ان شاء الله مش هنلاقيهم يعني الا قليل يعني. البلور راب عباره عن ايه؟ فاكرين البريكارديا راب؟ اللي كان عنده بريكاردايتس، طبقتين البريكارديوم لما بقوا انفليم بقوا رف، فلما يحتكوا ببعض يعملوا صوت احتكاك، صوت فريكشن، صح؟ نفس القصه البلورا اللي عنده بلورسي، طبقتين البلورا انفليمد الفيسر والبايتال فيبقوا رف، فيحتكوا ببعض يعملوا صوت احتكاك، صوت سكراتش كده اسمه بلورال راب. فاحنا مش هنسمعه ان شاء الله، هنقول ايه؟ هحط السماعه واقول نو بلورال راب، مش سمعته. اذا كان موجود العيان عنده بلورسي مش هنشوفه، حالاتنا ما فيهاش بلورسي، اصل البلورسي حاجه اكيوت مش حاجه كرونيك يعني. رقم 2 كريبيتيشن ورونكاي. ورونكاي اللي هي مين؟ الويزس، هي اللي حسيتها من شويه نفسها. هسمع نفس الاريا وانا سامع ويزس، سامعها مع الانسبيريشن وهو بياخد نفس ولا مع الاكسبيريشن؟ اغلب حالاتنا نسمعها هي بتتسمع انسبيراتو واكسبيراتو، طالما الاي ويب بتاعنا نارو كده كده هيزمر ويعمل ويزس، بس تبان اكتر ديورنج اكسبيريشن. فبقول انا سامع ويزس، صح؟ الويزس دي هسمعها لوكالايزد ولا جنرالايزد؟ على حسب. عين عنده سي او بي دي او برونكيال ازمه هتبقى جنرالايزد ويزس، صح؟ انسبيراتو واكسبيراتو، لكن مينلي اكسبيراتوري. بقول تشينجد باي كف، ما هو اللي عنده برونكايتس ده عنده شويه سيكريشن اوف اير واي في الاير واي، صح؟ فلما يكح السيكريشن بتتحرك فتلاقي الويزز اتغيرت شويه. يبقى كلمه برونكاي او ويز عباره عن ايه؟ عباره عن كونتينوس ميوزيكال ساوند، صوت ميوزك كده، صوت ويزز، صوت تزييق زي الزماره بالظبط. بيحصل ليه؟ ديو تو ناروينج في الاير واي. لو انا عنده جنرالايزد ناروينج في الناحيتين هيكون حاجه من اثنين، سمعت ويز في الناحيتين هيكون سي او بي دي او برونكيال ازمه، بس البرونكيال ازمه بيعمل ويزز في صوره اتاكس، لكن السي او بي دي عنده كونتينوس ويزز. الويز دي قد تكون حاجه من اثنين، البرونكاي دي نوعين، نوع اسمه سيبلنت ونوع اسمه سونورس، وما تشغلش بالك بالانواع دي. السونورس بالاو سونورس بتبقى لو بيتشد، يعني صوت قوي ولا ضعيف؟ قلنا اللو بيتشد ده صوت قوي، صوت الولاد صوت لو بيتشد، البنات ساعه صوت هاي بيتشد، صح؟ فالويز قد تكون سونورس او سيبلنت، اذا كانت سونورس فهي اللو بيتشد يعني صوت قوي. السونورس اللو بيتشد تبان اكتر في السي او بي دي، كلها او مع بعضها، السونورس بالاو تبقى لو بيتشد مع السي او بي دي، يبقى السونورس لو بيتشد ساوند بتحصل مع مين كمان؟ مع السي او بي دي. استني بس، طب والسيبلنت العكس هيبقى صوت هاي بيتشد وتسمع اكتر مع البرونكيال ازمه. مع العلم ان حالات السي او بي دي، انت دلوقتي عاوز تقول السي او بي دي في سيبلنت ولا سونورس؟ انا قلت السونورس لو بيتشد مع السي او بي دي، ده سونورس، صح؟ والسيبلنت هاي بيتشد مع البرونكيال ازمه. مع العلم ان حالات السي او بي دي فيها سونورس وفيها شويه مين؟ سيبلنت. يعني مش هشغل نفسي الصوت ده سونورس ولا سيبلنت، هقول بوليفونيك الاثنين مع بعض. هو احنا لو عاوزين نميزهم عن بعض ودي حاجه مش مش ساينتفك يعني، مش السونورس ده صوت قوي؟ سونورس لو بيتشد، هحس الويزس، مش هي ويزس؟ لو حسيتها وسمعتها يبقى ده صوت قوي، يبقى دي سونورس. طب لو سمعتها بس يبقى دي قويه ولا ضعيفه؟ يبقى ده سيبلنت. فاهمين حاجه؟ يعني لو عاوز بقى انا بقى عاوز اجيبها هي سونورس ولا سيبلنت، والله حسيت ويزس وسمعت الويز في نفس الحته يبقى دي سونورس، اتحست واتسمعت. طب اتسمعت فقط يبقى مين؟ ضعيف، هيبقى سيبلنت. حالات السي او بي دي هقول انها بوليفونيك الاثنين مع بعض. اذا السي او بي دي عنده ويزس جنرالايزد ولا لوكالايزد؟ جنرالايزد ويز، انسبيراتوري واكسبيراتوري، لكن مينلي اكسبيراتوري. سونورس ولا سيبلنت؟ بوليفونيك اند تشينجد باي كف. فلما اجي اعلق على حاله السي او بي دي في الويز هقول ايه؟ عنده جنرالايزد ويزس انسبيراتوري اند اكسبيراتوري، مينلي اكسبيراتوري، بوليفونيك اند تشينجد باي كف. صعب الكلام؟ طيب ما لقيتش خلاص نو ويزس، صح؟ مش سامع ويز ولا سامع رونكاي. طب بعد كده كيربيتيشن، قلنا الكيربيتيشن بتحصل بسبب ايه؟ ان اللنج بتاعتنا فيها شويه هواء، عين عنده بالمونري ايديما مثلا، عنده اكسيوديشن جوه الالفيولاي، قد يكون بالمونري ايديما، قد يكون واحد عنده انفكشن، واحد عنده نيمونيا، ما لما بيحصل انفكشن برضه الكابيلا بيحصل لها فازو دايليتيشن فبيحصل اكسيوديشن، فلما يكون في فلويد جوه الالفيولاي الهواء بيخبط يخبط في الفلويد ده فيعمل صوت تكتكه كده اسمها كريبيتيشن. بتحصل لو واحد عنده اكسيوديشن هنا انفكشن ولا حاجه في الشيست، او عنده هارت فيلر عامل بالمونري كونجيشن. مش خدنا الديزنيا في الكارديو وقلنا بتحصل بالمونري دي، ما فاكرين؟ كانت بتعمل الكريبيتيشن، صح ولا لا؟ او عنده بالمونري فايبروزس،
لو في فايبرز تيشو ساعات حوالين الالفيولاي، ممكن لو عنده بالمونري فايبروز الالفيولاي لما اثناء الانسبيريشن لما تكسبان تخبط في مين؟ في فايبرز فتسمع الكريبيتيشن، صح؟ الكريبيتيشن قد تكون فاين وميديوم سايزد وكورس. انا سامعها خفيفه وسريعه، في يعني خرفشه خفيفه صوت واطي وسريع، دي اسمها فاين. طب في النص متوسطه عاليه شويه وابطا، دي اسمها ميديوم. طب بقلله بطيئه قوي بس عاليه لدرجه وانا واقف جنب العيان سامعها من غير سماعه، ده عين البلمونري ايديما وانت واقف جنبه في المستشفى سامع عنده كريبيتيشن صوت الشيشه بالظبط سامعه وانت واقف جنبه، دي اسمها كورس كريبيتيشن. يبقى قد تكون فاين. فاين لو عين عنده ايرلي ليجن، عنده ايرلي تي بي، ايرلي نيمونيا، ايرلي هارت فيلير، ده اسمها فاين. طب ميديوم سايز عين بقى في نص الديزيز، في نص النيمونيا، في نص التي بي. طب الكورس ليت نيمونيا، ليت فايبروزس، ليت تي بي او اكيوت بالمونري ايديما. ان شاء الله حالات احنا الكريبيتيشن مش هنسمعها، مش هيجي لنا حاله بالمونري ايديما، بس ممكن لو عيان عنده فايبروزس اسمع عنده في الحته الفايبروز ايه؟ كريبيتيشن. لو عرفنا نسمعها، لو عرفت تسمعها هتكومنت عليها، ما سمعتهاش خلاص مش موجود. طب ما سمعتش تقدر ويزس ولا كريبيتيشن ولا بلور، هقول ايه؟ نو اديشنال ساوند. صعب الكلام. يبقى كاوسكالتيشن بحط السماعه 3 اريا في الفرونت و3 اريا على الباك، اقول له رقم 1 ديمينش دي انت، رقم 2 البيرس ساوند على حسب، يا اما فيزيكولار بيرس ساوند واسكت لو شخص نورمال، لما فيزيكولار ويز برونكال اكسبيريشن او حاله سي او بي دي، يا اما برونكال بيرس ساوند، والبرونكال هيكون على اللنج كلها ولا على حته؟ اكيد البرونكال في ناحيه او حته عليها برونكال والناحيه الثانيه عليها فيزيكولار، لان اللي بيعمل برونكال ايه؟ حاجات لوكالايز زي كونسوليشن كافيتي كولابس دينس فايبروزس. صعب الكلام. واحط السماعه ثاني واقول ايه؟ نو اديشنال ساوند، يعني نو بلو هاب ونو كريبيتيشن ونو مين ونو انكاي او نو ويزس. طب لما نيجي نعمل بركشن لحالات الشيست، ازاي بنعمل بركشن في حالات الشيست بتاعتنا؟ البركشن مش له فاليو قويه قوي بس ما فيش مشكله. لما نيجي نعمل بركشن في حالات الشيست احنا بنكمبير ناحيه بالثانيه. هي اللنج بتاعتنا فيها هواء ولا ميه؟ هواء، وبالتالي المفروض تكون ريزونانت، صح؟ طب لو هي بقت هايبر ريزونانت بترن قوي طبله، يبقى فيها هواء زياده اللي هو مين بقى؟ نيوموثوركس. طب لو هي ضل يبقى فيها حاجه عامله ضلن، ازاي؟ افيوجن ميه، صح؟ كونسوليديشن فايبروزس، كل ده يحول لنج لسوليد فيخليها الى حد